وكل اللي عم يتابعونا عبر أثير الفضائية السورية وبرنامج مباشر من دمشق، اللي دائما بيكون للزاوية الصحفية في تماما واقع، لأنه الصحافة هي مسايرة لكل مراحل حياتنا، خليني أقوله مناحي حياتنا. صحيح. معك فقرة فرونت 12 ما يتفتح. صحيح شيرين، أنت ملاحظة اللي عم نتابع نحن.